بنج عام. سامعين بالبنج العام؟ لبن بالزبد، هذا مو لبن كامل الدسم، هذا لبن كامل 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 الدسم يم ملك الاجبان والالبان ابو سالار. عالم يموتون على الزبد، اذا مو زبد ويا اللبن ما ياخذوه، لان من تخلي ويا اللبن من تطرقه يصير فد شي، يعني طعمه دسم يصير بس. يصير دسم ويخبل يصير، يعني اذا تشرب glass تشرب لك ثلاث جلاسات. وراها تاخذ لك نومه ورا الفطور. هذا بنج عام يصيحوا له، يعني اذا شربت غسل. بنج عام، سامعين بالبنج العام؟ هذا البنج العام. لبن ناشف مال صباحه والعزيزيه، هذا رقم واحد بالعراق. اللبن الناشف بيش؟ ب2.5. ندخن. ب2000. هذا جبن مال طارميه، هذا رقم واحد، كيلو ماله ب9. وهذا قيمر السده اللي كل الناس تدور عليه، هذا بيش كيلو مالته؟ هذا كيلو ب 24، الربع ماله ب6، النص كيلو ماله ب 12. لبن مدخن مال كركوك، عندي لبن مدخن مال اربيل، عندي لبن مدخن مال خانقين، عندي لبن غنم مال اربيل، عندي جبن عرب مال شواكه، عندي جبن عرب مال طارميه، عندي جبن عرب مال يوسفيه. شو تريد عندنا؟ جامع كل المناطق والمحافظات. كفاح السوق الصدريه.